نحن تزوجنا مدنيا على الأراضي اللبنانية ب 15 حزيران 2019 ممارسة لحقوقنا، وهذا حق مكرس بالدستور وبالقوانين التأسيسية للجمهورية اللبنانية. هيدا الكتاب يا حوي هون صار عندكم إياه بين إيديكم. هيدا كتاب فظيع الشكل، وماضي مدير عام الأحوال الشخصية السيد الياس الخوري بيقول فيه أنه مدير عام الأحوال الشخصية، يعني عم يحكي عن حاله، طلب التريث. وجوب تبادل الاحترام والأمانة والإسعاد والمساعدة. لا أشجع على هالمسألة بلبنان، يعني قبرص منا بعيدة. وخبرناه عن المخالفة القانونية وهو بيعرف فيها، ولحديت هلأ هو سامح بأنه يكون في مخالفة بصلب وزارته. تسليم إخراج أيدنا العائلة فوراً.